معاك الناضو بنات، واش راح ديري ليهم الغدا؟ انا البارح كاع ما رقدتش من الحمان والريح. اليوم زعما اليوم قلت نصبح راكده، سقسيت راجلي قال لي 8 قل 10، وانا حسبتها قال لي راه 10 ونوض نجري. وضون بيلجيس يطلبوها منك في النفوس، يطلبوا منك ال apostille ديريها في القنصليه. ما درت حتى ورقة في القنصليه عمرا. انا نخرج نخلي الجلالي commenter. تقطع الصلة. ديريها فاطمة اختي، شن ديري لها فاطمة اختي، شن ديري لها؟ هادي ما تجيش ضربك، خليني منها. فاطمة ادعوا لي ربي نخرج في اللي الله ان شاء الله تخرجي في la liste تاع السكنة، السكنة مليحة. الزروقي تاع ولاد مع الله ما نعرفهمش عمري صح. زروقي كاينين partout عمرهم، كاينين partout زروقي، زروقي partout في كل بلاصة تصيبي الزريقه. صباح الخير، واش راكي؟ ça va الحمد لله عمري. اسمعوا راح عندها صوالح. صباح الخير فاطمة قلب الزين يسلمك. اي شي طلبوا منك في الجنسية التركية في النفوس؟ والله ما على بالي عمري، راجلي هو بصح انا القنصليه ما رحتلاش، راجلي هو اللي شوفي انا في الصوالح تاع الكواعط كاع انا خاطيني، لا من جهة الجنسية ولا من جهة ال kimlik. انا هادو الصوالح ما ماشي انا، كلشي راجلي، فهمتي عمري؟ انا زرقاء عمري، متشرفين حبي. وزرقي اللي يلعب البالون، لا هذاك خويا. صباح الخير حبيبتي، شحال نحب نشوف لايفاتك. يسلمك عمري فاطمة. داهولي ربي نبرة ضربتني voiture 2 jours قبل العيد وراني في الغربة، عندي deux enfants. فاطمة دعو ها كي كتبدهولي، دعولي ربي نبرة ضربتني. الله يشافيك عمري، الله يشافيك. والله راني في ستان، هذا كان عندي بابا زاير لي، رحت حليت التليفون لقيتك دايرة يا عمري حاجة ما حبيتش نرجع نرقد يا عمري. والله العظيم بابا كان عندك علامة خالتي، والله لا علامة. فاطمة دير البرجيه، والله ماني عارفه الا بين البرجيه ولا فاتحة طباسه، والله ماني عارفه كاع. خدت فاتحة هدرت معاها ثاني. ايوا شفت وحده décoration، صح خصني وحده في décoration ثاني، نشوف انا هاكو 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 ونشوف les prix شيات، ما نقدرش انا غير في وحده، فهمتوني؟ شوفوا لي فاني كاش وحده تخدم هكا décoration ولا في مستغالي تكون خدمتها شابه ومقيره، شاركوني معاها الشيرات. نشوف هاكو هاك نقدر هاكو هاك هاكو ال prix اللي يساعدني هذاك هو اللي شفتي. وقال لك ما نطيحوش على ريس صالنا، فهمتوا؟ ما نطيحش على راسي، لازم نقدم هاكو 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 هاك ونشوف ال prix اللي يعجبني. كل يوم نتفرجك الصباح قبل ما نروح للخدمة، واليوم هذا وين نفضل direct نتفرجك يا عمري، بصحتك عمري. زعما عندنا في الشيء قلت لكم في كاين بزاف. برجيه تعرف تغني، برجيه تعرف تغني، واه. ربي يشافيها. قال ياوز، قال ياوز، قال والله عادت سنة. قال قال ياوز باش هيدا، قال ياوز قال oda koy, tamam kapıda koy, kapıda koy. كيفاش راكم ديروا البنات باش تعمروا داركم؟ ما قدرتش نشري لبناتي ولا عمري لداري، كنت نشري لداري ما نقدرش نشري لبناتي. راكم اختي الله يحسن العوان عمري اكثر، يا الا كان المدخول قليل ما تقديش باش تعمري الدار وديري هاك وديري هاك وديري هاك، ما تقديش. زعما كل شهر ديري حاجة، الا هذا الشهر شريتي تفيشه وشريتي مطرح وشريتي tapis ولا شريتي كاش حاجة، الشهر الجاي شري لبناتك، فهمتي عمري اختي؟ و la plupart كاع راهم يديروا par facilité. ما نكذبوش على بعضياتنا وما نهربوش من الواقع. La plupart راهم يديروا par facilité، la plupart راهم يخرجوا بال par facilité. اللي غالب، يد وحده ما تصفق عمري اختي. يد وحده ما تصفقش، ما يد وحده عمرها ولا تصفق. لا غالب، الله يحسن العوان اختي. الا كان المدخول قليل والمعيشه والدراري، فهمتي؟ راك خلوها راك الكلبة تنبح. انا اللي دايرت لهم اللامبالاة، صاي غادي ندير كيما هكا. les commentaires اللي ما يعجبونيش نلقاهم في قلبي ونفوتهم. جاب لي شانجله تاع بلاستيك وقال لي başka yok. Evet، başka yok. روقا décoration، شوفي هادي دير des bons prix. ياه، روقا décoration، ارسلوها لي. روقا décoration، شوفها عندها décoration شابه. راه راجل مش مرا، خليها هاك الكلبة تنبح، راجل ولا مرا. تاع facilité تنقام غالية. لمي المشروع اللي عندك واش بيديروا اختي؟ شو بيديروا؟ لا غالب، لا غالب اختي، المعيشة راهي غالية. فهمتوا؟ الله غالب خواتاتي. كون رقدتي وريحتي كتباني تعبانة ولا ما رقدتيش، لا ما رقدتش في الليل وزيد، فهمتوا؟ ام عبيد تاع الترك خير ولا تاع البلاد؟ والله ما على بالي في هادي، والله ما على بالي يا طاطا. فاطمة انتي ناس ملاح، خليك منهم. انا كلاب يبحوا بصح ما يعضوا ما والو، parce que علاه راهي مور l'écran ما دير حتى حاجة. دخلي وشوفي راها حاطه روقا décoration، روقا décoration ديكورتي ديكوريتيس ولا مش عارفه شايره. وهذا شالومانتي غادي تتزوج، الله يعطيها ويزيدها، الله يرزق كل مؤمن يا ربي، والله يرزق كل محروم. واللي بتمني زوج صالح الله يعمر، الله يعطيه برنوس الستر، والله العظيم الله يزوج بنياتنا ووليداتنا. هذاك ما كان ما ورده فوتتها وفاتت. تعرفيها تاع فوتتها وفاتت. كي راكي ça va؟ الحمد لله.